أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.